انا الزيتون، كنطفي نار المفاصل الملتهبه وبحمي الخلايا ديالك. تحرك براحة. انا الزيتون، انا كنقي الشرايين وكنرفع الكوليسترول النافع. الدم كيمشي بحرية والقلب ديالك امن. كنضبط المعدة ديالك، والعصاره كتخليك تاكل براحتك من غير مشاكل. كنقتل البكتيريا الضارة وكنحمي المعدة ديالك. جسمك محمي من الداخل. انا الزيتون، مضادات الاجساد ديالي كتعمل درع حوالين خلايا المخ، كتمنع الزهايمر وكتقوي الذاكرة. انا الزيتون، انا كنقي الكبد ديالك وكنحفز العصاره الصفراويه تنزل بسهوله. الجسم ديالك مرتاح وحيوي. انا الزيتون، كنخلي الدم يسلك في قلبك مزيان. صحة قوية للقلب ديالك. انا الزيتون، كنحطم الدهون الذاتية وكنظف الكبد من الداخل. جسمك نظيف وحيوي. العصاره ديالي كتغذي شعرك وكتمنع التساقط. خلي شعرك صحي وقوي. خلي بالك من الملح العالي. اكلي بزاف مع ضغط عالي ممكن يرفع ضغطك.